خرافة الأشخاص الروحانيون ليس لديهم أنا. قال جين: لست أفهم. تخبرنا معظم التعاليم الروحانية أن الكبرياء يحد من النمو الروحاني لدينا، وأنه علينا أن نتعلم التغلب عليه أو تجاوزه. أنت الشخص الوحيد الذي يقول أن علينا أن نحضن الكبرياء. كيف يمكنك تفسير ذلك؟ كانت جين وهي امرأة كانت ترتاد المعتزلة الذي أنزل فيه في الريف الإنجليزي الجميل. لا تقصد بسؤالها أي نوع من تقليل الاحترام، ولا تقصد أن تكون متحدية. كانت وبكل بساطة تعبر عن رغبة حقيقية في فهم وجهة نظري. أجبت: هذا سؤال عظيم. يطرح علي الكثير من الناس هذا السؤال، وهناك العديد من الآراء المتناقضة عن معنى كلمة الأنا المزيفة، ولذلك فأنا أتفهم ارتباكك، وأنا مسرورة حقا لأنك ذكرت الأمر. كان هناك ما يقارب من 25 شخصا منا جالسين حول النار في مطعم عائلي تابع لفندق صغير في جزيرة بورغ، وهي جزيرة صغيرة على الساحل الجنوبي لمقاطعة ديفون في إنجلترا. كنت أدير معتزلا مدته 5 أيام في كلية شوماخ، وهي مركز للتعليم التحولي والعيش المحتمل والتعليم المقدس، الواقعة في مكان مجاور لقرية دارتينغتون. في وقت مبكر من ذلك اليوم قامت مجموعتنا برحلة إلى شاطئ ديفون. سافرنا بالحافلة من الكلية إلى قرية بيغ باري على البحر، وهناك تجولنا على الشاطئ الرملي الجميل، وما لبثنا أن وجدنا أنفسنا نسير عبر ممر إلى جزيرة بورغ في نهاية الشاطئ. تجولنا في الأرجاء واستمتعنا بما حولنا من الطبيعة الخلابة ما يقارب الساحة، ولكن بعد ذلك امتد الموج وغمر الطريق الواصل إلى الشاطئ وتركنا عالقين. على الرغم من أن المياه لم تكن عميقة، ولكنها كانت أقرب إلى المتجمدة، ولذلك لم يرغب أحد منا أن يغطس ليعود أدراجه، واخترنا بدلاً من ذلك التوجه إلى فندق جزيرة بورغ، وهو مكان قديم العهد بني في عام 1929، وبقينا هناك ننتظر حتى يقوم الفندق بتشغيل جرارة البحر، وهي عربة ذات محرك مصممة للسير فوق المياه السطحية وتحمل المسافرين على منصة. وقد أخبرنا مدير الفندق أننا نستطيع أن نستقل الجرارة عند الساعة 6 مساء، أي بعد ساعتين. اقتربنا من النار أكثر مما يمكن، فيما أحضر لنا المدير أباريق كبيرة من الشاي الساخن وبضعة كوب. كنا نجلس بارتخاء نرتشف الشاي حين طرحت جين سؤالها، وفتحت الحديث المثالي لنجريه خلال فترة انتظارنا. قلت: وأنا أفتح المجال لبقية أفراد المجموعة للمشاركة. حسناً جين، كي أستطيع أن أجيبك على سؤالك على نحو دقيق، دعينا نحاول فهم معنى كلمة الأنا بالنسبة إليك أو بالنسبة إلى أي شخص هنا. أنا على وجه الخصوص متحمسة لفهم ما تقصدين حين قلت إن الأنا المزيفة تحد من نمونا الروحاني. بدأت جين حديثها: تعلمت خلال سنوات ومن جميع أنواع التعاليم الروحانية أن الهدف من الروحانية هو التغلب أو القضاء على الأنا المزيفة، ومن خلال فهمي فإن الأنا المزيفة هي الجزء الداخلي فينا الذي يخشى أن يحب ويحتاج لأن يكون أفضل من أي شخص آخر. إن الأنا المزيفة الضخمة تؤدي إلى تضخم الشعور بالقيمة الذاتية، وتشجعنا لنكرر أخطاءنا
ونصبح دفاعيين حتى يشير أحد ما إليها. بمعنى آخر، تخبرنا الأنا المزيفة أن كل ما هو خاطئ يقع على الآخرين وليس على أنفسنا. ومن الناحية الأخرى، إن استطعنا التغلب على الأنا المزيفة سنكون أقل تركيزًا على النفس، وسيكون تركيزنا أكبر على الآخرين، مما يجعلنا أكثر تعاطفًا ورحمة. بعدها تدخلت كاثي قائلة: طالما قيل لي أن علي الانتباه لأنايا لأنني إن لم أفعل ذلك سأكون منكبة على نفسي. عندما يكون مفهوم الأنا لدي مطلقًا، فهذا يعني أن أملك نظرة متعالية لنفسي، مما يعتبر أمرًا سيئًا. أجبت: أشكركما لتقديم الشرح. ما قمتما بوصفه للتو هو بالضبط ما كان وجهة نظري، ولكن تغير فهمي حين مررت بتجربة الاقتراب من الموت. حين كنت في البعد الآخر، أدركت أن كل جزء مني في هذه الحياة الفيزيائية، بما في ذلك عواطفي وذهني وكبريائي، كان عليه بالضرورة أن ينجو وينمو هنا. إن الأنا تمنحنا الإحساس بهويتنا واستقلاليتنا، وهي ما يسمح لنا أن نعرف هويتنا كأفراد ونعبر عن تميزنا. لو لم تكن الأنا الخاصة بنا ضرورية، لم نكن لنولد معها. على الرغم من أننا جميعا مرتبطون وجميعنا واحد، سنجد أنه من الصعب أن نعمل في هذا العالم المادي إن لم نكن نملك الأنا لتمدنا بإحساس يدلني أين أنتهي وأين تبدأ أنتم. نحتاج للأنا كي نميز بين الأمور، تماما كما نتعلم كيفية التمييز ما بين اللون الأخضر أو الأزرق، أو بين الفانيلا والشوكولاتة. في الواقع، لولا قدرتنا على التمييز أو التفريق من خلال المقارنة والتضاد، لم يكن ليوجد شيء في هذا العالم. سألت بريندا: لكن ألا يسبب لنا الاندماج الشديد مع الأنا أن نكون صورة متضخمة عن أنفسنا؟ ابتسمت، لأن تلك كانت النقطة التي يعلق عندها الكثير من الناس، وهي ذاتها النقطة التي علقت عندها أنا نفسي قبل دخولي في تجربة الاقتراب من الموت. وكنت أعلم أن ما سأقوله يوشك أن يغير وجهة نظرهم 180 درجة. الأنا هي صديقنا المقرب. قلت: ماذا لو كانت هذه العبارة ليست صحيحة، وكان اعتقادنا بها يمنعنا من معرفة ذواتنا وحب أنفسنا؟ ما الخطأ إن كانت لدينا نظرة عالية تجاه أنفسنا، وكذلك تجاه الآخرين؟ لا يعيق أحدنا الآخر. في الواقع، إن التقدير المتدني للذات يجعل إقامة العلاقات مع الآخرين أمرًا يبعث على التحدي. قالت سالي فجأة: أظن أنني أفهم لما أواجه مشكلة في أن أحب نفسي. هذا لأنني برمجت على الاعتقاد أنه من الأنانية أن أحب نفسي، وأن سمة التكبر هي سمة سلبية. أخشى أن يتم انتقادي ونعتي بالأنانية لو أنني أحببت نفسي. أجل، قلت هذا بكل حماس، وقد علمت أننا كنا في صدد حديث هام. ماذا لو لم يكن الكبرياء هو العدو؟ ماذا لو كان العدو والمجرم الحقيقي هو الاعتقاد أن علينا تجنب الأنا وقمعه؟ لقد وجدت أن نتائج الاعتقاد في وجوب إنكار الأنا له تأثير عكسي. انتهى بي الأمر وأنا مهووسة بأنايا، لأنني أركز عليها على الدوام، وأقوم بإنكارها وإخمادها واحتوائها وكبتها وإبقائها تحت المراقبة. هذا دفعني إلى التصنع بكل الأشكال الممكنة، ومنعني من التعبير عمن أكون حقيقة. ثم أكملت: من جهة أخرى، كلما أحببت نفسي أكثر وحضنت كبريائي مدركة أنه جزء مهم من كوني في العالم المادي، كلما كان أسهل بالنسبة إلي أن أرى نفسي فيما وراء الأنا، وأن أعي أكثر ذاتي الأبدية.
تلك الذات التي تتضمن أنايا بل وتسمو فوقه في الوقت نفسه. ماذا لو أنني كلما أحببت نفسي أكثر تقلصت حاجتي إلى تضخيم أنايا عبر تبجيل الذات والتباهي أو أن أكون متفاخرة؟ وماذا لو أنني أحببت نفسي بصدق وحينها لن أكون في حاجة أن أصبح دفاعية ومتحفظة تجاه أنايا، وستصبح حاجتي لأن يحبني الناس أو يتصرفوا وفق نمط معين يرضي ويداعب أنايا أقل. اكتشفت أنه هكذا كان الحال في حياتي الخاصة. كلما أحببت ذاتي أكثر ضعف ارتباط ذاتي مع الأنا، لأنني أعلم أنني أكثر روعة من هذا، وأنني موجودة بوجود أنايا أو عدمها. سأل هنري: أتقولين أن الأنا تسمح لنا أن نعرف أنفسنا على نحو منفصل عن الآخرين؟ أحاول أن أفسر ما يبدو كتناقض بين حاجتنا أن نكون واعيين أننا والآخرون واحد، وفي الوقت نفسه أن نولد مع الأنا التي تساعد على الانفصال. لما الأمر معقد هكذا؟ أليس علينا أن نكون إما واحد أو منفصلين؟ لماذا علينا الترنح بين الاثنين؟ قلت: بالنسبة إلى معظم الأمر ليس علينا التقلب بين الاثنين خلال وجودنا هنا في العالم المادي. إن معظمنا نادرا وربما أبدا ما يشعر بالتواصل مع الكلية. ننظر لأنفسنا على أننا منفصلين ومستقلين. حينما كنت في البعد الآخر كنت في حالة أسميها اللاثنائية. هذا يعني أنه لم يكن هناك انفصال بل اتحاد فحسب. هناك جميعنا مجرد حب خالص ووعي خالص، وجميعنا من المكون نفسه. كنت في تناغم تام مع كل شخص وكل شيء في تلك الحالة. كان لدي تعاطف كامل ولم أعلم أين كنت أنتهي ويبدأ الآخر. في الوقت ذاته كنت أعي نفسي بكوني كائنا متميزا، وميزت بكل يسر والدي وصديقتي المفضلة، وكذلك كينونات أخرى ككائنات منفصلة أيضا. قد يبدو هذا تناقضا، ولكن في ذلك البعد لم يكن يبدو متناقضا. كان كل شيء متناغما مع بعضه البعض، وكان الأمر أشبه بالنظر إلى اللون الأحمر في ألوان الطيف المرئي، حيث كان هناك عدد لا نهائي من الألوان التي تهيم مع بعضها وكأنها وشاح. يمكننا أن نرى أن الأحمر ليس باللون البرتقالي أو الأصفر، ولكن المكان الذي يبدأ فيه أحدها وينتهي الآخر تدريجي إلى حد بعيد، ومن المستحيل فصل الألوان بدقة. هكذا بدأ الأمر هناك. كنت فريدة من نوعي ومميزة، وكذلك كان الآخرون، ومع ذلك لم يكن هناك فاصل فيما بيننا. أكملت: حين نعود إلى أجسادنا يكون لدينا الوعي ولدينا الأنا. من أجل ذلك نطلق على هذه الحالة مصطلح الثنائية. ولكن في حالة انعدام الثنائية نحن مجرد وعي خالص. هذا كل ما في الأمر، لا وجود إلا للوحدة. وفي تلك الحالة لا يمكننا أن نعرف اللذة الشخصية كتجربة منفصلة، لأنه لا وجود للألم المنفصل عن كل العواطف أو التجارب الأخرى. لا يسعنا أن نعرف السعادة على أنها عاطفة منفصلة، لأنه لا اختبار للألم بصفته ظاهرة فردية. في العالم غير المادي ما نختبره هو الحب غير المشروط، مجموعة من كل العواطف والتجارب لكل شخص وكل شيء في الوجود. يتواتر الحب غير المشروط من الوحدة الكونية، ولكن هنا في العالم المادي نحن قادرون على الإحساس بالسعادة، نشعر بالألم لأننا نعرف معنى ألا نشعر به، ولدينا نقاط ذات صلة انعكاسية. في حالة انعدام الثنائية لا وجود لنقاط الصلة ولا وجود للعكس، هناك فقط الوحدة والحب غير المشروط، مما يعني أنه لا وجود لأي شيء خارجا عن الذات.
كل شيء موجود فقط. بدا الأمر بالنسبة إلي وكأننا اخترنا أن نأتي إلى هنا حتى نختبر واقع الانفصال، وأن الأنا ضرورية بلا شك لنشعر بهذا الواقع ونختبر هذه الأحاسيس. من دون الأنا سنكون قد عدنا إلى حالة انعدام الثنائية وحالة الاتحاد من الوعي الخاص. تدخلت ميليسا: أفهم ما تقولين. لدى معظم المسرحيات والأفلام الجيدة بطل وشرير، وإن كان لديك واحد منهما فحسب دون الآخر فلن يتمكن الجمهور من التعرف على الشخصيات. إن لم يكن لدى الأشرار أي شخص يسلط شرهم عليه فلن نتعرف عليهم بصفتهم أشرار، والعكس صحيح. أنت تحتاج الاثنين كي تفهم تماما شخصيتهما وطبيعتهما الحقيقية. بدأت ليندا التي التزمت الصمت معظم الوقت في التحدث الآن: لست واثقة أنني اقتنعت. يملك زوجي كبرياء كبيرا وهذا يثير جنوني، وبقدر ما هو مهتم فهو على حق دوما. إنه يعلم مصلحة الجميع دائما ولا يعتذر عن أي شيء البتة، ودوما يكون الذنب هو ذنب الآخرين، وأجد من الصعب أن أقوم بفعل بينما يقوم هو باحتضان أناه. اندفعت ضحكة من القلب بسبب هيجان ليندا العنيف. قطعت سالي: انظري، يبدو هذا شبيها بزوجي أيضا. ضحكنا جميعا مجددا. قلت: إذا ليندا وسالي، إن كنتما بصدد مخاطبة أزواجكما بشأن أناهما في محاولة لدفعهما للتخفيف من حدة الأنا، كيف كنتما ستفعلان ذلك؟ قالت ليندا بسخط: هذا هو الأمر فحسب. إنه يرفض الاعتراف بأن لديه أنا كبيرة لا يمكنه رؤيتها، بل على بقيتنا أن نحاول مجاراته. أجبت: كما ظننت تماما. لم يسبق لي أن التقيت بأحد يمكنه رؤية أنا. سألتني سالي: هل لديك أي أفكار عن كيفية مخاطبة شخص لديه من الأنا ما هو بحجم منزل؟ لا يسعني حتى احتمال فكرة إخباره أن يحتضن أنا. سيكون في أشد حالات العناد. إنه سيء بما يكفي كما هو الآن. مجددا ملأت أصوات الضحكات الغرفة، وبدأ العديد مما في المجموعة بمشاركة قصصهم فيما يخص التعامل مع الأنا الضخمة لأشخاص عدة في حياتي. حسنا، لنستخدم خيالنا هنا قليلا. قلت لهم هذا وأنا أخلق لهم تشبيها لشرح فهمي لدور الأنا. جاروني وتخيلوا أننا جميعا قد ولدنا ومعنا جهاز تحكم عن بعد في قبضتنا الصغيرة، وهناك زران فحسب على ذاك الجهاز ولا شيء آخر. يبدو هذان الزران وكأنهما أزرار خاصة بالتحكم بمستوى الصوت لأجهزة الراديو القديمة، وعلى الحافة الخارجة لكل زر يوجد أرقام تصاعدية من 1 إلى 10، إلا أنه عوضاً عن مستوى الصوت كتب على أحد الأزرار الوعي وعلى الآخر الأنا. دعونا نقول إننا حينما نولد يكون مؤشر الزرين كليهما يدل على 10. نأتي إلى هذا العالم بغرض القيام بدورنا في الحياة على أعلى مستوى. لقد أتينا ونحن نميل إلى امتلاك كبرياء صحي وإحساس صحي بالإدراك الواعي. عندما يكون مستوى الوعي لدينا في أعلى درجاته فهذا يعني أننا ندرك على نحو جيد صلتنا مع الكون ومع كل شخص وكل شيء فيه. أعتقد أننا ولدنا ونحن نعلم أعمق رغباتنا وكذلك الأسباب التي دعت الحياة على سطح الأرض لأن تنادينا وتسحبنا إلى البعد المادي. حين نأتي إلى هنا على الأقل خلال بضع سنوات الأولى يكون في استطاعتنا الشعور بالاتصال مع الأشخاص الذين نحبهم في البعد غير المادي، إذ يمكننا سماع همساتهم في قلوبنا ترشدنا وتحثنا على ألا ننسى من نحن ومن أين أتينا.
ولكن لن يمضي وقت طويل قبل أن يحجب ضجيج العالم الخارجي هذه الهمسات الداخلية. وعادة ما يكون السبب هم أشخاص حسنوا النية، ولكن أحيانا ليسوا كذلك ممن هم حولنا. لا نلبث أن نبدأ في امتصاص خوف الآخرين حيث يسيئون إرشادنا بتعليمنا كيفية النجاة والنجاح في العالم الحقيقي. وحين يعلموننا كيف ننجح فهم أيضا يثبطوننا عن الشعور بالتعاطف والتواصل مع بقية العالم، وهم يوضحون لنا أيضا أن العالم الذي أتينا منه والصلة التي نشعر بها نحوه ما هي إلا محض خيال. من أجل ذلك نبدأ في تعديل وعينا عندما نتعلم الخوض في العالم المادي. بتعبير آخر، نبدأ في تخفيض مستوى الإدراك الواعي لدينا، إلا أننا حين نخفض مستوى الوعي يكون مستوى الأنا لدينا ما يزال في أقصى حالاته، وهذا ما يجعل الأنا لدينا تظهر على نحو غير متوازن مع مستوى وعينا بالآخرين. هنا يبدأ اهتمامنا بكوننا ذوي كبرياء تماما كالعديد من الأشخاص الذين تتحدثون عنهم. قلت هذا مع إيماءة طريفة. إذن فالأمر ليس أن لديهم أنا عظيمة أو أنهم أصبحوا متكبرين، بل هم يظهرون كذلك فقط لأن مستوى إدراكهم الواعي قد تم تخفيضه، في حين أن مستوى الكبرياء لديهم لا يزال مرتفعا. هذا شائع جدا، وهذا يدفعنا إلى أن نخسر صلتنا مع الوحدانية. إذ يتم كتم تعاطفنا مع من حولنا ونؤمن بأن الأنا هي ما نحن عليه. خلال نشأتي طالما كنت أسمع الناس الذين يعنون لي يخبرونني ألا أتكبر أو أدع تكبري يدفعني، وخاصة في ثقافتي بصفتي فتاة وامرأة فيما بعد. طالما قيل لي أن علي التحكم بأناني، ودوما ما تم إثنائي عن التعبير عن فرديتي. لم يكن من المفروض لي أن أكون أكثر نجاحا أو شعبية أو ذكاء من أي رجل قد أتزوجه في المستقبل. وإن كنت مشهورة أو ناجحة أو ذكية سيكون من الصعب إيجاد زوج. في ثقافتي يتم انتقاد النساء بشدة إن لم يتزوجن في عمر معين، ونتيجة لذلك ولكي أرضي من حولي وأندمج معهم وبسبب مخاوف من الانتقاد خفضت مستوى كبريائي إلى درجة الصفر تقريبا. بالنتيجة كان المستويان منخفضين للغاية، وكنت أعمل في جزء من المستوى الذي أتيت إلى هذا العالم به. لم أكن أعبر عن ذاتي على نحو كامل أو أسمح لنفسي أن أكون الشخص الذي جئت إلى هنا كي أكونه. عاملت نفسي وكأني ممسحة وسمحت للآخرين بمعاملتي بالمثل. كنت خائفة بشدة من أن أتعرض للانتقاد أو أوصف بالتكبر، حتى حرصت على أن أضع نفسي في آخر اهتماماتي. جعلت من نفسي شخصا ضئيلا كي يتسنى للآخرين أن يصبحوا كبارا. على مر السنين تجلى قمعي لذاتي الحقيقية على شكل سرطان، فمرضت ودخلت إلى المستشفى. هذا سبب اعتقادي أن تخفيض مستوى الأنا وكذلك مستوى الوعي يعمل ضدنا. ولا أعني أن كل من لا يعبر عن نفسه أو نفسها على نحو كامل سيصاب بالسرطان، بل الأمر بعيدا عن ذلك، إلا أن الأنا تساعدنا على تحديد من نحن ولما نحن هنا. لا يستطيع أحد معرفة ذواتنا أفضل منا، نحن فقط من يملك قدرة الوصول إلى أعمق أجزاء تكويننا، أي ذاك الجزء فينا الذي يعرف حقا من نحن ولماذا نحن هنا، وما الذي نحتاجه من أجل تحقيق أفضل ما لدينا. في الواقع إن معرفة هذا يخفض على نحو رائع من كمية الأذى والتضارب الذي نخلقه نتيجة محاولاتنا المستمرة من أجل إرضاء الجميع، ويمكن أن نخسر أنفسنا خلال هذه العملية. علاوة على ذلك فإن المجتمع يمنعنا من طرح هذه الأسئلة واكتشاف أنفسنا. حالما نبدأ في ارتياد المدرسة يتم تلقين معظمنا
أن الانكباب على استكشاف النفس ما هو إلا مضيعة للوقت ورفاهية، لأنه من التكبر أن نهتم بأنفسنا بهذا الشكل. تكون النتيجة أن الكثير منا ممن لديه رغبة في التعمق في معرفتنا للنفس لا يلبث أن يبتعد عن هذه الفكرة بسبب الخوف من الانتقاد. هكذا نستمر في تخفيض مستوى الكبرياء، وبتلك الوسيلة نكبت غايتنا من التواجد هنا ونصبح أكثر ابتعادًا عن التوازن. قال هنري فجأة: شكرًا لك على التوضيح. أفهم الآن أن الأنا والإدراك هامان، وأنه علينا رفع مستوياتهما حتى نحظى بتجربة كاملة في الحياة. بدا مسرورا بصدق، وانتابني شعور جيد لأنني تمكنت من شرح الأمر له. كملت كلامي: أنا أؤمن أن وعينا بشأن ذاتنا هو أهم شيء نقوم به تجاه أنفسنا وتجاه الآخرين. إن معرفة ذاتنا تقتضي معرفة ما يجعلنا سعداء وما يجعلنا غير ذلك، وهذا يعني امتلاك وعي كافٍ لاختيار سبيل يوصلنا إلى إحساس أسمى بالحب والصحة، وهو يعني أيضاً أن نكون مدركين أنه لدينا مدى أوسع وأقوى وأروع بكثير مما تم دفعنا للاعتقاد به. عندما نعرف ونحب أنفسنا على نحو كامل، سيكون في مقدورنا حينها أن ننقل هذا الحب والوعي إلى الآخرين. إن إظهار ذاتنا المدركة تماماً والسعيدة وذات المستوى العالي والتي اعتنينا بها جيداً في أي مكان نقصده، عوضاً عن تقديم ذات خائفة ومحتاجة وغير متوازنة، هو أفضل ما يمكن أن نقدمه لأنفسنا ولكل شخص أيضاً. في تلك اللحظة لاحظت أن الصمت قد عم الغرفة بحيث يمكنك سماع وقع الإبرة على الأرض. كان الجميع يبدو مأخوذاً بحديثنا. كان الصوت الآخر الوحيد في الغرفة هو صوت احتراق النار في المدفأة. حالياً نستطيع الشعور أننا نعيش في عالم يعج بالناس الذين يؤمنون أنهم بلا قوى وضعفاء وخائفين، وخاصة إن شاهدت الأخبار على شاشة التلفاز. ولأن هذا ما يعتقدونه بأنفسهم، فهذا ما يقدمون حين يخرجون ويشاركون أنفسهم مع العالم. قلت لهم: لم يحظى معظم الناس بالتشجيع كي يتعرفوا على أنفسهم بحق، في حين كانت الأزرار في أعلى درجاتهما. إذن يا ليندا، بالعودة إلى كلامك حين ذكرت التعامل مع الناس من أصحاب الأنا الضخمة، إن كان لدى أحدهم مستوى عالي من الأنا مما يجعلهم يبدون في غاية التكبر، إنهم بحاجة فقط إلى التشجيع حتى يقوموا برفع مستوى الوعي لديهم لتحقيق التوازن، وليتمكنوا من أن يشعروا بالتواصل مع الجميع مجدداً، عوضاً عن دفعهم لتقليل من أناهم. بكل بساطة علينا تشجيعهم لرفع وعيهم تجاه ذاتهم والآخرين. قالت ليندا: هذا منطقي، لكن كيف يمكنني فعل ذلك؟ ربما عليك البدء بسؤال زوجك عما يجعله سعيداً، أو ما الذي يخطف أنفاسه. اسأليه ماذا كان ليفعل لو أمكنه فعل كل شيء. إلى أين كان سيذهب؟ ما أحلامه التي لم يحققها بعد؟ اسأليه عن مخاوفه أيضاً. إن كان يبدو طرحك لهذه الأسئلة المفاجئة صادماً، يمكنك ربما أن تبدأي في اختباره أنك تريدين تخصيص ليلة في كل أسبوع تتواعدان فيها، وبعدها حددي أمسية تطفئان فيها جميع أجهزتكم الإلكترونية وتلتزمان بالنقاش فحسب، وبعدها استغلي الفرصة لطرح الأسئلة التي قلتها لك منذ قليل. أضفت: لتسهيل الأمر أكثر، ابدأي في إخباره ما الصفات الإيجابية التي ترينها فيه وما الذي تحبينه فيه. بعدها شاركيه أحلامك وطموحاتك
وأخبريه بما تحسبينه مرحًا، وما الذي يجلب لك الفرح ويجعلك سعيدة، وبعدها سيكون هو أكثر انفتاحًا لمشاركتك أفكاره ومشاعره. إن كنت على دراية بشيء في حياته قد تأثر به، مثلاً ربما توفيت والدته مؤخراً، قد تستطيعين على نحو مؤدب أن تطرحي هذا الموضوع وتكلميه عن مشاعره حول الأمر. تستطيعين أن تقولي شيئاً أشبه أفتقد وجودها هنا، أفكر فيها أحياناً، ماذا عنك؟ أراهن أنك تفتقدها أيضاً. تذكري، في حال كان مستوى الأنا لديه عالياً وكان مستوى الوعي منخفضاً، عليك دخول هذه المواضيع بروية وأدب، ولكن مع انقضاء الوقت والتحلي بالصبر تستطيعين إنجاز الأمر بالتأكيد. وصدقيني، يستحق الاجتهاد. قالت ليندا بحماس: هذا مفيد جدا، أظن أنني أستطيع تدبر الأمر. لقد منحتني شيئا أتطلع لفعله حين أعود للمنزل. وماذا عن الأطفال؟ هل ينطبق الشيء نفسه عليهم؟ كانت شوندرا هي من طرحت السؤال هذه المرة. إن ولدي المراهقين أنانيان جدا، الأمر يتعلق بهما فحسب. هل أتبع الأسلوب نفسه لتشجيع الوعي لديهم؟ بدأت أشرح: للأطفال أسلوب أسهل لأنهم لم يمض على وجودهم هنا مدة طويلة، ولذلك هم أقرب إلى ذواتهم التي أتوا لتحقيقها هنا. في الحقيقة، إن مساعدة الأطفال لتشغيل محرك الوعي لديهم هو متعة حقيقية. حين يتحدث الأطفال الأصغر عن أصدقائهم الخياليين أو عن زيارة جدتهم المتوفاة لهم، لا تقوموا بثنيهم أو إخبارهم أن هذا من صنع مخيلتهم. يمتلك الأطفال قدرة عالية على التأثر، مما يعني أنه حينما تقولون لهم أن ما يختبرونه ليس حقيقياً وأنه من صنع الخيال، فسيدخل كلامكم هذا قلوبهم، وسيمنعهم هذا المعتقد الذي قدمتموه إليهم من خوض هذه التجارب. في النهاية، من نكون نحن حتى نقول أنه غير حقيقي؟ قد لا يكون هذا من صنع خيالهم على الإطلاق. ربما يشعرون حقاً بأحبائهم يرشدونهم ويتواصلون معهم. بالنسبة إلى المراهقين، أقترح صنع مشروع أو لعبة ما من الأمر. لنفرض أنك خرجت للتبضع مع أولادك ورأيت أحداً يجلس على كرسي مدولب. حين تتأكدين أنك أصبحت بعيدة عن سمع ذاك الشخص، اسألي أولادك المراهقين ما سيكون شعورهم لو اضطروا هكذا إلى القيام بالأعمال اليومية كركوب السيارة والتسوق والاستحمام أو حتى الدخول إلى المرحاض. تستطيعين الغوص في هذا الحديث كما تريدين. ربما يمكنك أن تقترحي عليهم الكتابة عن الموضوع، أو أفضل من هذا أن يجربوا ذلك بأنفسهم حتى ولو ليوم واحد أو أكثر. وراقبي كيف سيبدأ أولادك باختراع أساليب مبتكرة لتسهيل اجتياز العالم للأشخاص المقعدين. لا يهم إن كان ما يفكرون به تبدو ممارسته ضربا من الجنون، فالهدف هو تشجيعهم على رفع وعيهم تجاه الآخرين والتعاطف معهم. في يوم آخر، إذا رأيت شخصا مشردا، اسألي ولدك ما سيكون شعوره لو لم يكن لديه المال وكان جائعا، أو عندما لا يملك منزلا أو مأوى من العوامل الخارجية. مجددا، اجعلي ولدك يغوص في الأعماق أو يكتب عن ماهية شعوره، حتى ماذا كان ليفعل وكيف كان لينشو. ربما يمكنك حتى أن تطلبي منهم إن كانوا يودون قضاء يوم أو اثنين مع كمية ضئيلة من الطعام حتى يستطيعوا اختبار شعور الجوع حقا. هناك العديد من الأحاديث الأخرى المشابهة التي يمكنك فتحها مع أولادك. وهناك مثال آخر يمكنك سؤالهم عنه، وهو ما شعورهم لو كانوا ولداً يواجه المضايقات والتنمر في المدرسة بسبب اختلافه.
راقبي كيف سيبدأ وعي طفلك تجاه الآخرين الذين هم طبيعياً خارج نطاق وعيه. سيطور ولدك القدرة على الشعور بما يشعر به الآخرون، وستحظين بولد حساس وواعٍ، وسيكون أول من يدافع عن حق المظلوم. قالت شوندرا: هذه طريقة رائعة لتنفيذ الأمر. لما لا تدخل المدارس هذا النوع من التفكير في تعاليمهم، عوضاً عن الدفع بالأطفال دوماً للمنافسة مع بعضهم البعض والخوف ممن هم مختلفين عنهم؟ قلت: انتبهي لانتقاء ألفاظك. لا أقوم أبداً على الإطلاق بإخبار شاب عليك أن تكون متعاطفاً أكثر. لماذا لا تفكر بالآخرين؟ أنت في غاية الأنانية. يكره الأطفال أن يتم تعنيفهم بهذه الطريقة، وهذا سيدفع بهم بعيداً فقط. هذا هو نوع التفكير الذي تم تلقينه لي حين كنت شابة. كان الاعتقاد أنني أنانية يؤرق بالي ويجعلني أخاف من أن أظهر للعالم لا يرغب أحد بهذا لأطفاله. أنا مسرورة جداً لكونك فسرت كل شيء عن الأنا. هذا ما قالته جاي، التي كانت هادئة لفترة. يتوقع الناس أن المعلمين الروحانيين قد تجاوزوا أناهم، وبعدها ينتقدونهم حين يجدون أنهم لم يتخطوا الأنا، ودون أن نلاحظ أننا ننتقد أنفسنا كلما نرى أن كبرياءنا قد لاح بالأفق. ولكني الآن أستطيع أن أرى أنه ليس مستحيلاً فقط العيش في العالم المادي من دون الأنا، ولكن من المهم جداً أن نمتلك كبرياءً قوياً وصحياً. طالما نحن موجودون على الأرض فإننا في حاجة إلى الأنا، ومن أجل النجاة واختبار كل الأشياء العديدة التي أتينا إلى هنا لاختبارها، وكل الخاصيات المتعاكسة التي تساهم في صنع واقعنا هنا. وهذا منطقي بالنسبة إلي. أجبت: أجل، إن الاعتقاد أنه علينا تخطي الأنا أو التحكم بها مشوش في مجتمعاتنا الروحانية والدينية، إلى درجة أن المعلمين الروحانيين قد يصبحون خائفين من تخييب أمل الناس، وأن يكتشف الأشخاص الخائفون أن لديهم أنا في الواقع. إلا أنه إن قدر لنا إدراك أننا جميعاً نملك كبرياء، وأن هذه الأنا ضرورية وهامة من أجل تجربتنا هنا، حينها نستطيع تنفس السعداء والسماح لأنفسنا أن نكون على سجيتنا، بدلاً من التظاهر أننا شيء أو شخص ما لسنا عليه. يكمن التناقض في أننا حالما نتقبل ونحضن الأنا ونفهم هدفنا ستتوقف عن كونها مشكلة. سنكون شفافين، ولن يكون علينا أن نغطي أو نقمع أو ننكر كبرياءنا. في الواقع نستطيع الاستمتاع بها على نحو سليم بالنسبة إلينا وإلى من حولنا. تواصلين الإشارة إلى أنه يجب علينا معرفة من نحن وما نحن عليه. هذا ما قاله جيمس، الذي هو في منتصف العشرينيات وأصغر شخص في المجموعة. ولكن ماذا يعني هذا حقاً؟ من نحن وما نحن عليه في الواقع؟ أجبت: في الواقع الأمر أبسط مما يبدو عليه. أتمنى لو تم تعليم هذا للأطفال حين كانوا صغاراً. أتمنى لو تم تعليمي أن هذا بدلاً من دفعي لأكون تنافسية وأخبئ نفسي الحقيقية. علينا فقط أن نعرف أننا التجلي الإلهي من خلال هذا الجسد الآن، وأن كل فرد منا هو تعبير إلهي من خلال أعيننا في العالم المادي ذي الأبعاد الثلاث. حين يتم تعليمنا أن نكون تنافسيين، الأمر الذي يعني أن نحصل على درجات أفضل من أي شخص آخر حتى يتسنى لنا دخول جامعات أفضل والحصول على وظائف أفضل، لأنه لا يوجد ما هو كاف في هذا العالم. ففي الجوهر ما يتم إخبارنا به هو أننا منفصلون. يجب علي أن أكون أفضل منك لأتمكن من النجاح، وعلي أن أخشاك وأشعر أن نجاحك هو بمثابة تهديد لنجاحي،
هناك بعض الأشخاص ممن يغالون في الأمر، وبسبب الخوف من الفشل يحاولون بكل تأنٍ الإيقاع بالآخرين حتى يتمكنوا من التقدم عليه. هذه نتيجة منطقية تقع حين يتم تخفيض مستوى الوعي عندنا حتى الصفر، بينما يكون مستوى التكبر لدينا في أعلى درجاته. في هذه الحالة لا وجود للوعي لدينا تجاه احتياجات أو مشاعر الآخرين، ولا نشعر بالصلة مع الغير فيما وراء احتياجاتنا ومخاوفنا. لكن تخيلوا لو تم دفعنا لإبقاء مستوى الوعي لدينا في أعلى درجاته، وبعدها تخيلوا لو تم تعليمنا كيفية التعاون لا المنافسة، كم سيكون عالمنا مختلفاً. إن حدث هذا أؤمن أننا سنحصل على مزيد من التعاطف والاحترام والحب للكوكب ككل ولساكنيه كذلك. أومأ العديد برؤوسهم بالموافقة. لابد أنني أصبت الوتر الحساس. توقفت لحظة لأنني أردتهم أن يولونني اهتماماً بالغاً لما سأشاركه معهم فيما بعد، لأنه بالنسبة إلي كان ذلك درساً قوياً. أكملت. لاحظت أنني حين أتذكر حقيقتي أني تعبير إلهي يتم من خلال هذا الجسد وهذه الشخصية وهذه الأنا وهذه الثقافة وهذه الحياة، يبدأ الناس من حولي بالتغير والتفاعل مع ما أشعره ضمن نفسي، وقد تغيرت ظروفي وتغيرت ردود فعلي تجاه المواقف. أؤمن أن كل فرد منا يملك قوة أبعد من المعتقد، ولا أحد منا محروم من هذه القوة، وأن اعتقاداتنا وتكيفنا هي فقط ما يعمي نظرنا عن القوة المقدسة أو الكونية في داخلنا. نحن نعيش ونتنفس ألوهيتنا طوال اليوم وكل يوم، حتى حينما لا نكون واعين لذلك. أنا لا أشير للآلهة التابعة للأديان المنظمة هنا، وبالتالي فهذا حقيقي حتى بالنسبة إلى الشخص غير المتدين أو غير المؤمن بأي إله على الإطلاق. في تلك الحالة يمكن للشخص أن يستعيض بأي شيء يساعده على إدراك النظرة الأسمى تجاه نفسه. مرة أخرى غرقت الغرفة بالصمت. كان بإمكان الشعور بكل فرد وهو يتلقى هذا، مع الوعي بأن هذا يشكل حقيقة مطلقة والتي بمقدورها تغيير كل شيء إن سمحوا بذلك. إحدى تلك الأشياء التي كانت في اعتقادي سبباً من أسباب الإصابة بالسرطان هي أنني نسيت ألوهيتي وروحانيتي الخاصة. كنت قد نسيت أنني وكل شيء وكل شخص في هذا الكون هو الإله المتجلي في هذه الحياة، وكنتيجة كنت عاجزة عن اختيار الطرق التي توصلني إلى الشعور بالصحة والسعادة. كانت تلك الطرق غير متاحة لي ببساطة في المستوى الذي انخفضت إليه درجة وعي. ولكن في العالم الآخر تذكرت فجأة أن جل ما علي فعله هو أن أكون ذاتي وأعيش حقيقتي الإلهية. كان علي بكل بساطة أن أعرف وبكل خلية من جسدي أنني تجسيد الإله في هذا العالم، وبمجرد كوني على طبيعتي كنت تشخيصا لهذه الحقيقة. إحدى الطرق التي لا تحصى التي تتجسد فيها الألوهية في هذه الحياة، حتى ولو قمت بتذكير نفسي بهذه الحقيقة 100 مرة في اليوم فلن يكون هذا مبالغا فيه. أنتم وأنا نشكل الصورة المقدسة من خلال هذه الأجساد في هذا الزمان والمكان وهنا والآن. لا يمكن أن يكون هناك وعي أكثر أهمية من هذا. قالت ديبورا: يبدو هذا رائعاً، لكن لو كان من المذهل أن يكون مستوى وعينا مرتفعاً، ويبدو أنه يساعدنا أن نتذكر من نحن ومن أين جئنا. إذا لا أرى أي خطأ في تخفيض مستوى الأنا لدينا،
ما الضرر الذي يمكن أن يسببه هذا؟ من المؤكد أنه سيجعلنا أشخاصا أفضل. قلت لها موضحة: أستطيع أن أرى كيف يبدو أنه لو قمنا بزيادة مستوى الوعي وتخفيض مستوى الأنا فسيجعلنا هذا أناسا أفضل، على الأقل على مستوى التأثير بالناس. ولكن أيا يكن، لا أظن أنكم تستطيعون النجاة في الحياة بهذه الطريقة. بالنسبة إلي فإن الأنا هي جزء من آلية النجاة مع كامل الوعي، ومن دون الأنا سيكون الأمر أشبه بالحالة التي مررت بها حين كنت في غيبوبتي. في ذاك العام دون جسدي المادي كان من الصعب أن أفصل هويتي الخاصة وعواطفي الخاصة وما شابه ذلك عن أي شيء آخر. شعرت بمشاعر الجميع بشدة وكأنها تخصني، وشعرت بألم الشخص الذي يتألم، وكذلك بمشاعر من تسبب بالأذى نظرا لألمه الخاص ونقص الحب لديه. إذن في تلك الحالة لم أستطع التمييز بين سيء وجيد، لأنه لم يكن هناك سيء ولا جيد. شعرت بالتعاطف والترحم تجاه كل مخلوق في هذا الكوكب، ولا شيء سوى الحب غير المشروط للجميع، حتى تجاه أولئك الذين سببوا لي الأذى، لأنني فهمت أن ما فعلوه كان ناتجا عن جهلهم ومعاناتهم. من الصعب البقاء مستغرقا في تلك الحالة بينما تعيش في هذا العالم، لأننا نتعامل مع الآخرين طيلة الوقت في كل جوانب حياتنا. سيجعلك هذا عرضة للإيذاء إلى حد كبير، وستكون هدفا لمن يملكون كبرياء عالي المستوى، لأن كل ما ستشعره تجاههم هو الحب غير المشروط، وستشعر بكل آلامهم طيلة الوقت. ستحتاج إلى نوع من التقنية لمساعدتك على النجاة بصفتك فردا، وإلا ستضيع على نحو كامل بين الطلبات والألم والعواطف الخاصة بكل فرد آخر. على نحو مذهل، هناك تقنية موجودة في مكانها الصحيح وجاهزة للاستعمال في العالم المادي، وتدعى هذه التقنية الأنا. أطلق العديد في المجموعة ضحكات مكتومة، وأومأ العديد برؤوسهم حين وصل إليهم هذا الإدراك. اندفع جيمس قائلاً: ربما لو قام الجميع بتخفيض مستوى الأنا لديهم وعاشوا مع الوعي سيكون من السهل عليهم فعل الشيء نفسه. اقترحت شوندرا: ربما هذه الفكرة وراء المعتزلات والمجتمعات، ابتكار مجتمع حيث يتخلون عن الأنا ويتجمع كل التابعين لمستوى من الوعي الخالص. ولكن عندها، لماذا نأتي إلى هذه الأرض منذ البداية؟ لماذا نبقى بكل بساطة في حالة عدم الازدواجية عوضاً عن أن نأتي إلى مكان تكون فيه الأنا هامة؟ قالت كاثي: على الرغم من كون المجتمعات والمعتزلات هما مضمون جيد للعيش الواعي، إلا أن الأمر لا ينجح دوما كما خطط له. أظن أن الناس بكونهم بشرا فهم يصطحبون كبرياءهم في أي مكان يحلون به. لقد قصدت ذات يوم معتزلا، وعلى الرغم من أن الأمر كان في معظمه رائعا، إلا أنه كلما طالت إقامتي هناك لاحظت أن كبرياء الجميع بدأ يظهر. كان الناس ذوي طبع تنافسي هناك كما كانوا في العالم الخارجي، فقد كانوا أيضا يتنافسون فيما يخص تعاليمهم الروحانية. كان كل واحد منهم يريد أن يثبت للمعلم أنه أكثر روحانية من الآخر، علاوة على ذلك أنهم كانوا جميعا يسعون إلى لفت انتباه المعلم، وقد أرادوا جميعا أن يكونوا الطالب المدلل لدى المعلم. في إحدى المرات حين لم يحصل المعلم تماما على ما طلبه من طلابه الذين يتولون الاهتمام باحتياجاته، رأيته هو حتى يكلمهم بفظاظة ويوبخهم. قلت: أعتقد أننا حين ننكر الأنا فهي تندفع فجأة على نحو غير معلن ودون التحكم بها في كل الحالات المتنوعة من ناحية أخرى. إن قمنا بتقبل الأنا واعترفنا بوجودها وأنها جزء هام من أسباب وجودنا في هذه الحياة منذ البداية،
عندها لن تكون في حاجة لأن تفاجئنا وتنفجر في اللحظات غير المناسبة. أعتقد بكل صدق أنه من الصعب جدا العيش في هذا العالم دون كبرياء، وهذا على الأرجح السبب في أن أولئك الذين يسعون إلى العيش مجردين من الإدراك الواعي غير راغبين بأي تدخل من الأنا، فقد انتهى بهم الأمر بعيش حياة متوحدة أشبه بالنساء. سأل جيمس: هل يمكنك تخيل علاقة بين اثنين أحدهما لديه مستوى كبرياء عالي ومستوى منخفض من الوعي، والآخر عكسه تماما؟ لنفكر فقط كيف يمكن أن يكون الأمر. قالت كاثي: يا للهول، أراهن أن الطرف الذي يملك أنا عالية هو من يتخذ كافة القرارات في العلاقة، في حين سيكون الآخر هو الذي ينفذها وينغمس فيها. قلت: إن لم يكن لدينا أنا فلن نستطيع تحقيق احتياجاتنا، وحينها سنكون قد جعلنا من أنفسنا متاحين من قبل الآخرين. ولهذا من المهم أن نحب أنفسنا ويكون لدينا أنا. وكأنه في لمحة ظهر مدير الفندق ليعلن لنا أن سائق الجرار قد وصل ليعبر بنا المياه إلى اليابسة. كان يتوقع منا أن نبتهج لكوننا أنقذنا، ولكن عوضا عن ذلك سمعت أصواتا موحدة تقول بهذه العجلة، ولكن من المؤكد أنه قد انقضت ساعتين كاملتين من الوقت، وكانت الساعة تقارب 6 مساء. أنهينا آخر رشفة من الشاي وجمعنا أشياءنا ومشينا في طريقنا إلى الخارج عبر الطريق في اتجاه الشاطئ، حيث كانت عربتنا في الانتظار. واحدا تلو الآخر صعدنا السلم على طول الجرار إلى المنصة المرتفعة، في حين توجهت العربة إلى الشاطئ. نظرنا إلى المحيط الواسع، وهناك عند وصولنا قفزنا نزولا ومشينا على طول الرمال وصعدنا حيث كانت الحافلة تنتظر لتصطحبنا إلى الكلية. كان الجميع في مزاج مرح حين توجهنا إلى دار تينغتون. كان مكوثنا دعوة غير متوقعة وأمر غير مخطط له، وفرصة لا تعوض لخوض حديث رائع. علمت أن طمأنينة العزلة ستوفر تجربة أعمق للجميع، والآن توفرت لنا الفرصة لمعرفة سبب حاجتنا إلى الأنا هنا في العالم المادي، بالإضافة إلى المحافظة عليه متوازنا مع وعينا، وأننا جميعا متصلون حقا وجزء من كلية واحدة. مرة أخرى كنت مصعوقة بمدى غنى تجربتنا في المستوى المادي حين نتعلم أن نحب أنفسنا ونشرف الدور الذي أتى كل منا ليؤديه هنا في هذا العالم. إذا كانت الفكرة أن نكون روحانيين يعني أن نتغلب على الأنا، هي محض خرافة، فما الحقيقة إذن؟ دعونا نأخذ هذه الحقائق الممكنة في عين الاعتبار. إن الأنا ليست عدوة لنا، ولسنا في حاجة إلى التغلب عليها، فهي ضرورية للنجاة في العالم المادي. نحن نختار أن نأتي إلى البعد المادي لاختبار الانفصال والثنائية مع كل الخاصيات الغنية والمتعاكسة والتي تصنع واقعنا هنا، ومن دون الأنا ستكون التجربة مستحيلة. نحن نولد جميعا مع ميول لأن نحظى بكبرياء صحي وشعور صحي بالإدراك الواعي. عندما نحب أنفسنا فهذا لا يعني أننا متكبرون، بل هو شيء حيوي بلا ريب لصحتنا وسعادتنا الأمثل. كلما أحببنا أنفسنا أكثر وتقبلنا الأنا الخاصة بنا أكثر، كان من الأسهل علينا أن نرى أنفسنا فيما وراء الكبرياء ونكون واعين لذواتنا الأبدية. إليك بعض التمارين.
اجعل الأمر ينعكس على أسلوب عيشك لحياتك وتفاعلك مع الآخرين، بما في ذلك أفكارك وعواطفك. ابدأ في الانتباه للمستوى الذي يشير إليه كل من زري الوعي والكبرياء لديك. إن كان أحد أحبائك يملك مستوى غير متوازن من الأنا بما يتناسب مع مستوى وعيه، قم بتشجيعه لزيادة مستوى الوعي لديه من خلال طرح أسئلة عليه تتعلق بأحلامه وطموحاته وحتى مخاوفه، بينما تشاركه ما في جعبتك أنت أيضا. احتفظ بسجل ربما في يومياتك يذكرك متى كنت قادرا على البقاء واعيا بشأن طبيعتك المقدسة وكيف تفاعل واستجاب لذلك الآخرون، وأيضا متى نسيت ارتباطك المقدس وكيف تفاعل واستجاب لذلك الآخرون، وقارن بين التجربتين. في كل مرة تشعر فيها بالجزع أو الخوف أو حتى الغضب، ذكر نفسك أن لا شيء ولا أحد يستطيع أن يحرمك من القوة الإلهية التي تسكن في داخلك، وأن تغذية تلك القوة الإلهية بحب الذات والعناية بالنفس عوضًا عن تغذية مخاوفك والعواطف السلبية ستساعدك في التواصل مع طبيعتك الإلهية الحقيقية على نحو أسرع. ثم اطرح على نفسك هذه الأسئلة: هل أكبح رغباتي وتعبيري عن ذاتي الحقيقية بسبب خوفي من الانتقاد؟ هل أضع نفسي دائما في المنزلة الأخيرة؟ كيف سيكون الأمر بالنسبة إلي لو أنني أحافظ بقوة على وعيي بشأن صلتي مع الجميع حولي ورغبتي في التعاون مع الآخرين عوضا عن التنافس معهم؟ هل سمحت لانتقاد الآخرين أن يضعف من وعيي ويخفض من مستواي ويدفعني إلى التصرف فيما هو أدنى بكثير من حقيقتي؟ ما الاعتقادات التي تمنعني من إدراك أنني أحد طرق تعبيرات الإله في هذا العالم المادي؟ ماذا سيتطلب الأمر لدحض تلك المعتقدات والشروط التي تقصيني عن تقبل طبيعتي الحقيقية على نحو كلي؟ أنا أعلم أنني متوازن، أعمل بكل من كبريائي ووعي بمستوى عال حين أشفق وأتعاطف مع الآخرين دون أن أحمل العبء الثقيل للآخرين على كاهلي كما لو كانت آلامي. أكون ممتنًا تجاه أناي لأنها تسمح لي بالتعبير عن تميزي واكتشاف شخصيتي ولماذا اخترت أن أكون هنا في هذا العالم المادي. لا أحكم على الآخرين بما في ذلك العلماء الروحانيين لأنهم لم يتجاوزوا أناهم. أتفهم أنه حين يقوم الآخرون بإيذائي فسبب قيامهم بذلك يعود إلى جهلهم أو معاناتهم. أظهر ذاتي المدركة والسعيدة تمامًا عوضًا عن إظهار نسخة خائفة ومحتاجة وغير متوازنة عن نفسي. أعلم أن ذلك لن يزيدني قوة فحسب، بل وسيفعل ذلك مع كل من أتواصل معه أيضًا.